فسبحان الذي بيده كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على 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 سيدنا محمد وعلى